السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي دايرين مع شي برد؟ كنتمنى تكونوا مزيانين معاه. donc اليوم واحد الموضوع اللي بزاف ديال البنات كانوا كيقولوا لي والو دري لا شرحيه لنا وهضري لنا عليه مزيان، اللي هي اللي ça fait un moment كنت شحال هادي بوستيت لكم في la page ديالي فيسبوك ولا انستغرام ولا في اللايفات ولا في سناب شات ولا ديما كنعاود لكم que راني كنستعمل لوكاسيد en ce moment، وكلكم كتقولوا لي كيفاش كديري تستعمليها حيت هي المشكل ديالها. d'ailleurs لوكاسيد بالنسبة للبنات اللي بغيت ندير peeling الوجه ديالي وما كتبش، كنت هبطت المغرب وكان جا وقيته ديال الشمس، يعني اصلا البنات اللي كيفكروا يديروا ال peeling ولا باغيين يديروا ال peeling سواء في الدار ولا بلوكاسيد ولا اي حاجة، حاولوا ما ديروش الوقيته اللي غادي تكون الشمس لانها غادي تزيدوا تخرجوا على الوجه ديالكم. بالنسبة لوكاسيد اللي غادي نهضروا عليها مزيان، لان بزاف البنات كانوا كيسولوني عليها وقالوا لي والو سوا ديري لنا فيديو سوا تشرحي لنا مزيان ولا ديري شي حاجة. donc قلت اولي باش نبقى نجاوب كل مرة وحده، كل مرة كنبقى نشرح لوحده، قلت pourquoi pas ندير فيديو ونقول لكم en ce moment انا شنو كندير للوجه ديالي، وعطاني résultat الحمد لله. donc voilà بغيت quand même en même temps نبارطاجي معاكم. بالنسبة للوكاسيد مشيت عند dermato، كان عندي rendez-vous معاها، مشيت لعندها خرجتها ليا، ولكن انا الطبيبة قالت لي نديرها نهار يه نهار لا، لان لوكاسيد كتقشر الوجه. كتعرفوا واش كتمشيو للبحر والظهر ديالكم كيتسلخ والنيف ديالكم وكلشي كيبدا كيتقشر، كتبقاو تقشروا هكا الظهر ديالكم، يا سلام بغينا الصيف. donc هكاك الوجه ديالك كتبداي كتقشري الوجه ديالك هكا. يعني بالنسبة للبنات اللي اولا تيخدموا يوميا وتيديروا les fonds de teint وداكشي شوية غادي تلقاو شوية صعيب، لان الوجه ديالك غادي يكون كيتقشر وديك الخلايا الميتة راها عادية. بالنسبة النهار الاول انا درتها ما وقع لي والو، النهار الثاني ما وقع لي والو، يعني ثاني مرة ما وقع لي والو، النهار الثالث مرة كنستعملها. انا اولا بديتها غير هنايا، حيت هنا كنت ديك الايام كانوا خرجوا لي حبيبات هنايا، ومن بعد فاش مشاو كنت نشفتهم بهاد l'huile d'arbre de thé نتاع بودي شوب اللي تا هو زويون، ولكن كينشفهم يمكن كيخلي les cicatrices، يعني cicatrices بقاو ليا ما مشاوش وجاوني هنايا. كان ديما خصني نكوفري نغطيو هادي وهذا، كان vraiment cicatrices كانوا بقاو كحل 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 بزاف، وكانت هنايا واحد الطبعة بحال هذاك الكلف، كانت خرجت ليا هنايا واحد النقطة، يا ربي جوج النقطات هنايا كانوا خرجوا لي، كانوا يلاه كيبداو خرجوا لي foncés peut-être واقيلا مع شي produit ولا مع كانت الشمس، يعني خرجوا. كاين بزاف ديال البنات اللي كيخرجوا لهم مع الشمس فاش كيديروا شي produit ما كيوافقش كيخرجوا دوك النقاطي، وحتى بالنسبة للكلف كاين اللي كيخرج له هكاك. يعني كانوا عندي هنايا واحد جوج نقاطي هنايا هكا. المهم بلا ما نعطيكم les détails ديال الوجه ديالي كي كان، قلت نجرب غير في هاد la zone هادي، الا شفتهم بداو كينقصوا غادي نكمل الوجه ديالي، شفتو ما كينقصش صافي غادي نحبس. وكنت كنهضر مع واحد البنت اللي حتى هي تشجعتني عليها، اللي نسرين اللي عندها ال groupe نادي شهرزاد في فيسبوك، اللي كنقولها merci merci بزاف. هي كانت كديرها وكدير ال peeling الوجه ديالها ووافقاتها بزاف بزاف، قالت لي انا راه صافي plus qu'un an انا كنديرها. من بعد فاش حطيت التصويره كانوا جاو عندي البنات كيقولوا لي شي وحدين ما وقاتهمش شي وحدين ما وقاتهم، mais انا من بعد قلت واقيلا peut-être راه ça marche pas ماشي لكلشي. المهم انا غادي نجرب هاد الجهة هادي، غادي نكمل نحاول نتبع شهر ونشوفوا شنو كاين. يعني قلت لكم النهار الثالث بدا كيتقشر ليا هادشي كامل كيتقشر، قلت peut-être super c'est très bien. حتى بالنسبة للبنات اللي كيديروا اي حاجة اي produit للوجه ولا حتى ديك derma roller اللي كيديروها للوجه، الا ما قشراتلكش الوجه ديالك، الا ما حيداتش ديك الخلايا الميتة ديك القشر، لما خرجلكش القشور ديال الوجه، عرفيها que راها zéro باينة imitation ولا ما خدمتيهاش مزيان comme il faut، لان حتى هي عندها الطريقة ديالها كيفاش كتخدم. donc صافي ولا كيتقشر لي وجهي، فرحت قلت voilà c'est top. من بعد بديت كنديرها نهاريا نهار لا كما كانت قالت لي dermato، لان هي مجهده وكدار غير بالليل، يعني بالنهار ما ديريهاش بتاتا بتاتا، يعني الا بغيتي تخرجي على وجهك غادي تنوضي ديريها بالنهار. après ما خصكش تبعدي شوية من ال vapeur السخونيه، الفران تقربيلوش الوجه ديالك، لان هي ما كتوافقهاش هاد السخونيه، وخصك hydratation، لان tellement كتقشر البشرة après كيخصك باش تيدغاطيها. انا كنت كندير في الاول هذاك ديال افين كان كيعجبني كيدغاطي ليا ال visage، mais après الطبيبة كانت عطاتني واحد البوماده ايالوس بزاف كنلاحظها que surtout فيها ديك l'acide hyaluronique اللي زوينة بزاف بزاف، هذه غنية بها مزيان مزيان، يعني مزيانه للبشره ديالنا. نهاريه كنت كندير هذه، نهاريه هذه. من بعد انا قلت هذه كت hydrater لي مزيان، pourquoi pas هذه نقدر نديرها بالنهار، ما فيش مشكل. يعني بالنهار وليت فاش كنغسل وجهي كن hydrater ال visage ديالي بهذه اللي حتى هي وافقتني بزاف. ومن بعد صافي ال visage ديالي ما بقاش كيتقشر ليا. من بعد المهم désolée كنهضر بزاف، mais كنبغي نعاود لكم بال détail يعني الحالة ديالي. من بعد عطاتني واحد الكينه كنشربها بالليل، عطاتها ليا كنشربها وحده في الليل لمدة 3 شهور، يعني ما نقطعهاش، خصني نكمل عليها. من بعد بقيت كنقلب après. بالنسبة للوجه ديالك تيولي sensible sensible sensible. من بعد كما قلت لكم صافي une fois ساليت هاد la zone هادي، بديت كنلقى في سيمانه ونص que هادوك les boutons ولاو تيوليو تيتفتح اللون ديالهم، ما بقاوش كما كانوا. مهم حسيت ب la différence مزيان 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 مزيان، يعني عجبني الحال. après قلت pourquoi pas غادي نبقى نزيد هكا شوية بشويه، يعني زدت شوية هنايا، زدت شوية هنايا، يعني كل مرة كندير مرحلة في بلاصه، وكل مرة كندير جهه، كل مرة كندير نقيطه. ولكن حاجة وحده اللي لاحظت، انا ما كنديرش هنايا، يعني هنا ما كنديرش، وهاد البلاصة هادي ولات لي sensible بزاف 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 بزاف. Je pense que منها، mais دابا وليت كندير غير هنايا، يعني هاد البلاصة هادي كاملة حاولوا تفاداوها، ما تقربوهاش، واخا تقولوا راني مازال ما وصلت لهنا. mais بالنسبة للبنات اللي باغيين يستعملوا Leucacid ديروا غير هنا، sauf الا كانت عندك شي bouton هنايا. بالنسبة للوجه sensible بزاف، في الاول dermato كانت قالت لي تبقاي ديريها غير vraiment في البلاصة فين باغا تقشر لك، يعني انا comme انا كنت باغا الوجه ديالي كامل يتقشر، يتوحد اللون ديالو. صافي وليت دابا كنديرها يعني في ظرف ما كامل الشهر وليت كنديرها الوجه ديالي كامل. الصباح فاش كنفيق، une fois كنغسل وجهي، بقيت كنقلب في انترنت شي صابون اللي يكون خفيف على البشرة ديالي ويزيد يعاونها باش تزيد تفتح ويتبان اللون ديالها مزيان. بقيت كنقلب لقيت هاد ليكاس هذا اللي حتى هو كنت ليكاس اللي جد رائع رائع بزاف، ولا قلبتو عليه في انترنت حتى هو غادي تلقاو كلشي كيشكرو وزوين بزاف. صافي déjà كيغسل مزيان الوجه، خفيف، ما فيه شي ريحه اللي زعما بالنسبة للبنات اللي كيهتموا بالريحه بزاف. بديت كنعاون به، كنديرو الوجه ديالي. après كنحبس، ما بقيتش كنستعمل هاد la brosse هادي لانها قاصحة على الوجه ديالي، واخا الزغب ديالها رطب، mais الوجه ديالي دابا en ce moment comme كيتقشر est vraiment sensible. خديت هاد البونجات هادو ديال konjac، هادو اللي تيكونوا قاصحين كيف ما كنقول لكم في ال live، تيكونوا دايرين بحال ديك الحجرة ديال السكه، وفاش كتفزقيها عاد كتولي رطبه. d'ailleurs راني كنت يلاه غسلت بها. المهم انا soit كنعلقها soit كنحطها في هاد التويشيه هادي حتى لافابو هكا باش كن protéger ها. من بعد une fois كنغسل صافي، فاش كنبدا كنغسل كنبدا نحاول كل نهار ندير شكل gommage للوجه ديالي غير بداك الصابون، بحال اللي كنت déjà وريت لكم كيفاش كندير gommage بالصابون ديال الطوس، c'est la même chose البنات. كنبدا كنحك كنحك، كنغسل وجهي وكنبدا كنحك كنحك، وديك الخلايا كتبدا كتحيد ليا. Une fois ديك الخلايا صافي كتحيد ليا والوجه ديالي ما تيبقاش يزيد يتقشر، صافي كنولي كنستعمل هاد ايالوس هادي. و après صافي كندير fond de teint ديالي وكندير normal، يعني ما بقاش عندي شي مشكل. دابا حاليا مشاو لي هادوك les boutons اللي كانوا هنايا، فرحت بزاف بزاف بزاف. حبيباتي كما قلت لكم n'hésitez pas تقولوا لي les questions ديالكم، كنتمنى الفيديو تكون عجبتكم وكنتمنى نكون فدتكم بشي حاجة en ce moment كنديرها و partagé ت معكم شنو كندير حاليا. انا حبيباتي نخليكم في راحة الله وبسلام عليكم، بسلامه.